عسلامة، مرحبا بكم في cuisine نوسا. باهي، انا اليوم باش نعمل مقرونة بال sauce blanche، معناها بال crème fraîche وبال saumon fumé. سهله، ما فيها حتى شيء. باش نقول لكم توا شنو نستحقوا، وهنا باش نعملوها مع بعضنا تو تشوفوا سهله، فيسع فيسع، معناها ليه ليه تحضر. باهي، هنا عندي 300 غرام مقرونه، انا خديت ressort، توا تنجموا تاخذوا بلومه ولا بابيون، المهم هكا معناها ال forme هذوما. باش ناخذ شوية زيت باش نقلي فيه البصل، باش نحط فيه ال saumon، باش نقصو تريفات تريفات خاطر هو هكايا وريقات، باش نقصو طروف طروف جواد ونقليهم على البصل. عندي شوية معدنوس، crème fraîche، هنا احنا هذيا هكا انا دا كوتشينا في تونس crème fraîche. خديت زوز ورقات جبن وطريف حليب باش en cas où نجم نزيد كان جاتني عاقده شويه، وعندي شوية فستق باش نحطوهم شوية في الاخر بكل من فوق فوق المقرونه. راهو ما نقولوش ما يجيش، خاطر الفستق نجم نحطوه كيما نحطوه مع الروز، نجم نحطوه مع les pâtes اللي ب la sauce blanche. باهي، نتبعوا مع بعضنا كيفاش باش تطيب. هذه هي الباستا نتاعنا al salmone وقت اللي حضرت، هايك منظرها يشهي، بنينه، راهي بالحق بنينه، جربوها ان شاء الله كان حبيتوا. كرشت الفستق اللي من الفوق زاده تزيد تبننها، راهو هاكم شفتوا انا le temps اللي سمطت المقرونه، هي اصلا الصوص اللي عملتها في طابت طابت قبل ما تطيب المقرونه نتاع دريجين من زمان، معناها le temps اللي تطيب المقرونه ça y est هي تكون حاضره، تخلطوها وتحطوها، لازم تاكلوها سخونة. ان شاء الله recette عجبتكم، جربوها وقولوا لي في les commentaires اذا كان بنينه لي شقاولكم وصحه.